زيت اخوي، هذا المرجين هبطوه هنا. اه باهي، زيت ندوح. بعد لحظه. ماهمش عبيد شوي. مع نزول السيف بالسيف اهو، شوف هاي حب لها دي يا سي اسكندر. يحب لها الوسع بال والحب في الحاجات هذوما، على خاطر راهو هذوما وقت اللي واحد باش يدخل في l'industrie alimentaire وفي المعامل المعاصر الكبار بتاع الزيت، ما فما حتى مقارنه. يعني علاش العباد الكل سلمت هذا الكل؟ خاطر هذايا ولا ما عادش يخلص. ما عادش يخلص، ما عادش يربح. ما عادش حتى يربح العباد الكل تعدات ما تساعدهاش. للعصري. العصري. العصري باش يلقى روحه. نحن puisque نحن دار زغوان في قلب الحدث في التراث ونحيو في التراث في المدينة نتاعنا، قلنا علاش لا ما نرجعوش بالتوالي غرام. هيا. أو كي عندك غرام تشد اليد، تشدوا عباد، وفما برشا يد هذه ما تخلصش، ما تخلصش. ما تخلقش. هذه راهي ما تخلصش، بربي اللي يسمعوا فينا، راهي في الفلوس ما تجيبلكش فلوس. voilà، صحيح، باش نبداو واضحين. ندوا لكم بالتجربه. ورينا الماكينة كيفاش تعمل. وريني ال pression، pression. ريتم هذوكم هاي. يطلعوا ويبداو بشوية بشويه. يهبطوا الزيت. يعصروا كل المرجين voilà. باش احنا قاعدين نجرب. تبدا.